يا أصدقائي، اليوم سنتعرف على الكثير من الحيوانات التي نعيش معها في البيت أو نجدها في المزرعة. هل أنتم مستعدون؟ كلب، هذا كلب يحرس البيت ويلعب معنا. قطة، هذه قطة تحب النوم واللعب بالكرة. عصفور، انظروا، هذا عصفور يغرد بصوت جميل. أرنب، هذا أرنب يحب الجزر ويقفز بخفة. بقرة، هذه بقرة تعطينا الحليب. خروف، هذا خروف يعطينا الصوف. ماعز، هذا ماعز يعطينا الحليب أيضا. حصان، هذا حصان يساعد الفلاح ويحمل الأشياء. حمار، هذا حمار يساعد الفلاح في حمل الأشياء. دجاجة، هذه دجاجة تعطينا البيض. ديك، وهذا ديك يصيح في الصباح. بطة، وهذه بطة تحب السباحة في البركة. إوزة، وهذه إوزة تشبه البطة لكنها أكبر. هيا نراجع ما تعلمناه: كلب، قطة، عصفور، أرنب، بقرة، خروف، ماعز، حصان، حمار، دجاجة، ديك، بطة، إوزة. أحسنتم يا أصدقاء، الآن أنتم تعرفون أسماء حيوانات المنزل والمزرعة. إلى اللقاء في درس جديد ممتع.